مرحبا فيكم بدرس جديد من دروس تعليم ال 3D Max. بالدرس الأول تعلمنا أهم خصائص الواجهة الرئيسية واليوزر انترفيس. بدرس اليوم رح نتعلم كيف نعمل أشكال في البرنامج ونحولهم للشكل اللي نحن بدنا إياه. فأول شي رح نعمله بنفتح برنامج ال 3D Max. طبعا أول ما تفتحوا البرنامج حتكون هاي الواجهة الرئيسية عنا، وشغلنا كله حيكون بال 3D بالperspective view يعني. طيب أول شي رح نتعلم فيه هو ال standard primitives of shapes. طيب standard primitives بنقدر نجيبهم من two ways. عنا طريقتين نطلع منهم الأشكال اللي رح نرسم فيهم. أول طريقة من create menu. لما تفتحوا create menu هيطلع عنا list of things، رح يطلع عنا أشياء كتير. فأنا بدي ال standard primitives. standard primitives منها بنختار الشكل اللي بدنا نرسمه، إن كان box أو cone sphere cylinder etc. يعني from the create menu and then standard primitives. or there is another way، في طريقة تانية هي رح تكون من ال command panel من هون. طبعا من ال command panel بنختار ال create panel اللي هي أول panel عنا create panel، في عنا ال modify panel etc. البانلز يعني. فنحن رح نعمل بال create panel. طيب أول شي لما نعمل نضغط على ال create panel رح يطلع لنا هذا ال view. فعنا ال object type فينا نختار منه الشكل اللي بدنا إياه، كان box sphere cylinder نفس ما قلتلكن اللي في ال create menu. فهون بيكون الوصول لإلن أسهل وأسرع يعني بالشغل. فأنا لو بدي أول شي أبدأ وأعمل مثلا أنا رح أعمل box. طبعا تكبسوا عليه عشان تعملوا له activate، بعدين left click بالماوس ودراج، يعني انتوا كابسين زر الماوس اليسار اسحبوا السكوير اللي بدكم ترسموه، بعدين شيلوا ايدكم عن الكليك. بس شلتوا ايدكم عن الكليك صار يقدر يعطيكم depth للشكل اللي عندكم، بيعطينا depth بالشكل. بعدين بتختاروا الدبث اللي بدكم إياه وبتعملوا كليك يسار مرة تانية. فأنتوا مثل ما شايفين هون هذا الشكل اللي أنا عملته. طيب مثلا لو أنا بدي أعمله بمقاسات محددة، ما بدي أعمله عشوائيا هيك، فلما مثلا أنا عملت هذا الشكل بدي أعمله بدي أغير حجمه، بكبس عليه باليسار، بعدين بروح على الموديفاي ليست. بالموديفاي بانل بلاقي length width and height. for example أنا رح أعمل length 0.5 الwidth 0.5 والهايت 0.5 عشان يصير عندي كيوب. طيب بعدين بنكبس أي مكان برا بالشال أو بس اكبسه برا يعني. نرجع على الكريات بانل. طيب بعد ما عملت الشيب هلا في عندي أنا كيف بدي أحرك هذا الشيب مثلا، يعني كيف بدي أغير مكانه. فمثل ما شايفين عنا هون بهذا البانل في عنا أول شي هذا الشيء اللي هو select object. هذا لما يكون هذا هو اللي بيخليني أعمل select للobject. بعد select في عنا إذا قربت select and move object. select and move object هذا بخلينا نحرك الأوبجكت من مكانه. كمان عنا select and rotate عشان نلف بالجهات تبع الأوبجكت. وفي عنا select and non-uniform scale نغير السكيل تبع الأوبجكت. طبعا هلأ رح أشرح واحدة واحدة فيهم من هدول. طيب أول شي عنا select object مثل ما قلنا بتعملوا بس select للأوبجكت اللي عندكم. طيب بعدين الحركة الثانية عنا هي select and move. طبعا بس تعملوا select and move رح يطلع لكم 3 أسهم.
هدول الأسهم اسمهم manipulator أو الجيزمو أروز، اسمهم جيزمو أو manipulator، أو بنقدر نقول كمان الأكسس. فإلهم 3 أسماء: الجيزمو، المانيبيوليتر، والأكسس. لما تشوفون هيك هيكون عنا X Y و Z axis. فأول شي إذا بدنا نحرك الأوبجكت بنقرب الماوس على الجهة اللي بدنا نحرك منه، إن كان بالإكس بس كليك ودراج بتحرك الأوبجكت طبعا عن الإكس دايركشن، أو الواي دايركشن أو الزد دايركشن up and down بنحركه. أوكي. بعدين في عنا إذا بتشوفوا بالموف في عنا مثل planes، شايفين هدول البلين 1 2 3 planes we have. طيب هدول البلينز بيخلونا نحرك الأوبجكت ب 2 sides. مثلا هذا البلين بيخليني أحرك الأوبجكت فوق يعني على الزد والإكس أكسس، وهذا حيخليني أحرك على الواي والزد أكسس، يعني هون شايفين على الإكس والزد، ونفس الشي هون واي وزد. وفي عنا البانل اللي بالنص هذا فري ترانسفورم، على الأرض بيكون، يعني بتحركي شلون ما بدك بس على الأرض، يعني ما فوق أو تحت، بس X أو Y. طيب بعد الموف تول في عنا مثلا هدول تحت، هدول X Y Z. إذا بدك تحركوا الأوبجكت مثلا على مكان معين، مثلا أنا عندي هاي النقطة اللي هون بالسنتر هي الزيرو، فأنا بدي أرجع البوكس على الزيرو، فأنا كل بعمله إنه أنا بدي تكون زيرو زيرو زيرو، فأنا هيك صار الأوبجكت عندي في الوسط. مثلا أنا بدي يكون من الإكس يكون مثلا 10، لا 10 كتير، مثلا 2 هيتحرك 2 أو 0.5 وبنحرك فيه. الواي مثلا 0.2 والزد 0.5 أو 0.2 etc. يعني اللي بدكم إياه، بس هون بخليكم تحركوه بمساحة يعني معينة، يعني مقاس معين تحركوا فيه. إذا بدكم ترجعوا على الزيرو، شوفوا في عنا إذا قربتوا على هدول الأروز بس تكبسوا عليهم رايت كليك برجعوا زيرو، إذا كبستوا رايت كليك. طيب بعد الموف تول بيجي عنا الروتيت select and rotate tool. طبعا لما تعمل select أو rotate tool راح يطلع مثل سفير عنا هون، فهذا السفير هو اللي بيخلينا نحرك الأوبجكت بأي سايد بدنا إياه. مثلا عنا الأخضر بحرك لهاي الجهة أو لهاي، الريد يمين أو يسار، وعنا بلو يحرك بالمكان نفسه. طيب وإذا لاحظتوا، خليني أعمل كنترول زد عشان undo. أوكي، إذا لاحظتوا في على السفير هذا برا مثل إكسترا لاين، خط زيادة لونه أبيض، إذا بتشوفون مبين هون، هذا الخط بيخليني أعمل روتيت بنفس الفيو اللي أنا فيه، يعني أنا هيك بدي أعمل روتيت على نفس الفيو اللي أنا فيه. مثلا لو غيرت لهون على نفس الفيو، يعني بيكون فيو ثابت أغير فيه. طيب ونفس الشي على الإكس والواي والزد، بتحركون إذا رجعتن على الزيرو هيرجع ستريت الكيوب. ممكن أنا أحركه هيك، أعمل دراج بس، شايفين كيف بتحرك؟ أنا بس عملت دراج فحركت الأوبجكت نفسه. بعد select and rotate tool بيجي عنا select an uniform scale.
طيب السكيل هذا بيخلينا، خلينا بس أعمل undo أرجعه. طيب السكيل بيخلينا نغير بحجم الأوبجكت عنه. مثلا أنا بدي أغير بحجم الزد أكسس، بدي أخليه أطول لفوق، بس بقرب على الزد وبعمل دراج، شايفين كيف بطول الشيب. أو لو بدي بالإكس أكسس بطول، بعرض يعني. ونفس الشي للواي. ولو بدي مثلا أنا أعمل له سكيل بسايز معين، لو بدي أعمل له سكيل بسايز معين يعني كله مع بعض مو جهة جهة، بروح على النص هيك وبعمل دراج، بكبر أو بصغر كله مرة واحدة، يعني كل الجهات مع بعض هيك. ونفس الشي كمان عنا للإكس والواي والزد. أنا مثلا بدي أعمل له سكيل معين، مثلا 102 أو 200، عرفتوا كيف؟ فهيك أنا بخليني أعمل سكيل للشيب كامل مع بعضه. طيب وفي شي مهم كمان، مثلا راح أرجع على السلكت تول. مثلا في عنا هون ما عنا بس بوكس، في كتير أشكال تانية. خلينا نجرب الأشكال. في عنا مثلا السفير، راح نعمل كليك يسار ودراج، بعدين لما تخلصوا remove the click. مثلا في عنا السلندر، نفس الشي كليك ودراج بعدين لفوق. بعدين في عنا الكون for example، يعني نعمل دراج كليك ودراج، بعدين عشان نعمل الدبث، بعدين كمان مرة كليك يسار، بعدين منصغر يا أما مكبره أو مننزله لتحت على حسب نحن كيف بدنا يكون الكون، وكليك يسار آخر مرة عشان نخلص. طب هلا أنا عملت الشيبس، بس الشيبس طلعوا كلهم نفس اللون. أنا بدي أحدد كل شيب بلون شكل عشان مثلا أعرف أنا بدي الشيب هذا لشو. مثلا أنا بدي أحدد ألوان، كل الكيوبس يكونوا بهاللون، والسلندرز يكونوا بلون تاني، والسفير بلون، يعني ألوان مختلفة. فأنا رح أخلي الكيوب أزرق. لو بدي أغير لون السلندر بكبس عليه وبغيره من هون name and color، تكبسوا على الكلر وبتختاروا الكلر اللي بدكم إياه وبتحطوا أوكي بتغير. نفس الشي للسفير، مثلا بلو، لا هذا موجود، بينك. والكون نفس الشي. هيك أنا حطيتلن ألوان لكل واحد فيهم. طبعا انتوا لازم تتدربوا على هذا الشي، تجربوا تعملوه بإيدكم في البرنامج، تفتحوا البرنامج وتجربوا تشتغلوا عليه. وإذا في أي أسئلة أو واجهتكم صعوبة بشي أو أي شي عندكم يا ما عرفتوا تعملوه، بتقدروا تحكوا معي على الإنستغرام أو تكتبولي كومنتس هون. وهذا كان درسنا لليوم، سهل وبسيط. ما تنسوا تعملولي لايك وشير وسبسكرايب وفولو على الإنستغرام. Thank you. Bye bye. Harder.